مش وراه غيري في الدنيا. ايه يا حماد؟ يا حاج حماد انت مش هامش مني 600 جنيه امبارح قلت لي نازل اجيب مذكرات؟ حصل. دي ايه يا حماد؟ دي ايه اللي انت جايبها دي مراجعه نهائيه يا حاج. مراجعه نهائيه؟ مراجعه ايه يا حماد؟ انت بتراجع على ايه اصلا؟ يعني اللي بيراجع دي بيبقى شاف حاجه قبل كده بتاع انت بتراجع على ايه يا حماد؟ ده انت متراكم عليك مراجع من تانية اعدادي يالا. متراجع على ايه انت؟ انا مش فاهم. وبعدين دي ايه يا حماد؟ ايه راس المال مع بابا المجال دي اكيد مش دكتور. دي ولا دكتور ولا معيد ولا عدى من قدام الجامعه اصلا. دي ايه اللي انت جايبها؟ لا بس دي الخلاصه. خلاصه ايه يا حماد؟ خلاصه ايه؟ 3 ورقات يا حماد. 3 ورقات. ده الضمان بتاع التكييف جاي 6 ورقات. انت خلاص الملخص كله هيبقى 3 ورقات. التهبل يا حماد. استغفر الله العظيم. انا ادفع عليه يا حماد 3 ورقات انا 600 جنيه. انا مش فاهم ليه يعني. ما هي دي بقى اللي بيجي منها الامتحان. امتحان امتحان ايه يا حماد؟ امتحان ايه ده؟ انا اللي مفكرك الايام دي في امتحانات يا حماده وموسم وبتاع، فانت صحيت تقلب رزقك بقى، واخد بالك؟ مذكره من هنا على درس من هنا بتاع، تقول لي امتحانات؟ وانت فاكر امتحانات ولا في دماغك؟ انت بتفتكر الامتحانات لما بتشوف البرقوق في السوق يالا، او امك مطلعه الصيف بتاع الكلام ده، تفتكر بقى ان دي الموسم، واخد بالك؟ مش عليا يا حماده الله يكرمك، مش عليا. طب انا نفسي افهم ليه يا حماده بنشتري كتب من اول السنه، قاعدين نشتري كتب. دي ايه بقى؟ دي نادر عليك مثلا ولا دي تبرعات للوزاره ولا ايه يعني؟ ما لازم نشتريهم يا حاج. لازم ليه يا حماد؟ لازم ليه؟ مش الحكايه كلها في 600 جنيه 3 ورقات وبتاع وخلاص على كده؟ ما نشتريهم وخلاص من اول السنه ال3 ورقات دول. مش عامل لك حجاب مثلا تدخل بيه ايه اللي ب 600 جنيه دول؟ انا مش فاهم اقسم بالله اقول لك ايه يا ابني. انا والله يعني انا مش عارف. لا اله الا الله. المشكله انك ناسيهم بره اصلا. انت ناسيهم بره، واخد بالك؟ انا ولا في دماغك الهوا. لا اله الا الله. طب جبت الجدول يا حماد؟ جدول ايه؟ جدول ايه اللي جدول؟ هسألك على جدول كاس العالم يعني بعد اللي احنا بنقوله دي كله. ايه الهم ده؟ اخفى انا مش عايز اشوفك تاني. موزع.